الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد. اللهم افتح لدعائنا أبواب الإجابة واجعلنا من أهل التوفيق والتسديد والإنابة. اللهم افتح لهذا الدعاء أبواب السماء. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير الحياة وخير الممات. اللهم إنا نسألك اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب يحول بيننا وبين إجابة الدعاء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها سرها وعلانيتها أولها وآخرها. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا، نبوء بذنبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لنا خطأنا وعمدنا وهزلنا وجدنا وكل ذلك عندنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم إنا نسألك الفردوس أعلى جنة الخلد. اللهم إنا نسألك الفردوس أعلى جنة الخلد. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا ومغفرة وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما دامت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة
ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك كلمة الحق في الرضا والغضب. اللهم إنا نسألك حسن عبادتك، اللهم إنا نسألك حسن عبادتك وشكر نعمك. اللهم إنا نسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك رهابين، إليك أواهين منيبين مخبتين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا وأجب دعوتنا. اللهم سدد ألسنتنا واهد قلوبنا. اللهم واسلل سخيمة صدورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حياة هنية وعيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يسر حسابنا، اللهم يسر حسابنا، اللهم يسر حسابنا ويمن كتابنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك أن يتخبطنا الشيطان عند الموت. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله، وتوفنا وأنت راض عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اجعلنا فوق كثير من خلقك يوم القيامة. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم بشفائك وداوهم بدوائك. اللهم وعافهم من بلائك. اللهم واجعل ما أصابهم خير لهم ولذويهم في الدنيا والآخرة. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم من خطاياهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دورا خيرا من دورهم وأهلون خيرا من أهاليهم. اللهم ارحمنا برحمتك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا برحمتك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم نج المستضعفين من المسلمين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم تولى أمرهم وسدد رميهم. اللهم تقبل موتاهم وشافي وداوي جرحاهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. قاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويحاربون أولياءك. أنزل عليهم عذابك ورجزك إله الحق. اللهم أصلح أحوال أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في كل مكان. اللهم اجمع كلمتهم على التوحيد والسنة يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه ولي عهده لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. احفظهما بحفظك وأيدهما بتأييدك يا ذا الجلال والإكرام، وأصلح لهما البطانة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا واستجب دعاءنا. اللهم تول أمرنا يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. دبرنا فإنا لا نحسن التدبير. اللهم اجعلنا ممن تواضع لك فرفعته. اللهم إنا نسألك
التوكل عليك وحسن الظن بك. اللهم استرنا بسترك الجميل واجعل تحت الستر ما ترضى به عنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونستعيذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة، وأن تغفر لنا وأن ترحمنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم يا ذا الجلال والإكرام ويا أرحم الراحمين. الحمد لنا بين يديك، اللهم لا تردنا خائبين ولا من بابك مطرودين ولا من رحمتك محرومين يا ذا الجلال والإكرام. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ما سألناك من خير فأعطنا، وما لم نسألك فابتدئنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.